أب وشتي عسرت خلت ساعة فلالاي أب تقرأي إثيوبيا أفريكان عالمن زوتو حدشت معبالتات كسمعون ترى اليوم نتقرأي ستريم ميديا سبسكرايب بمقاربة تسابيقونو نلوم علتنا بزدالنا يوم زيناتات كنسقر بفلما أرأست زينام بوغن زالام بسا سناي زينا تسميعم جنرال تادس ورد حدش مبرهيبو كاب أززتي أب حرام رزلو حيلتات حاد زغون نغوس قبر چرقوس أب واناوي قداي عملكتو ملأخ تحليفو زرزر كهلونا يوم أب كبابي قبو موخاين تعاقتن نابت كبابي زقو عزودما متنقاقتا تمحلالي فلوم اللهم بعرسو باجاجو زكاس الأول كسب أب بوليس كاليبوم عرفتو دما فريح مبر اتزي حقي كالي مبال مخنيات زوالو بأند وطم مسكيرو ملو حزنا يلنا حلوات النبارات أولات انكو ودب ارتراز خون هقدف تنسيروم اتم عصرت شدشتا بهيوت كمزيلوون تفليتو زرزر لومي نايجو من كالوتن زيناتات حزنا غريبنا لنا ما كتتالكم من سابسكرايب مبارك الجمهور بغبرن تحتنا حديثنا أبتي فلا ما يزينا كنسقر مخنيات مكسال نايتا أبو حلوف صابنا كم استقاصلت زقربنا لكم باجاج دمس أويانا زرقيحهم دمس أويانا نبيرو سلام نصطان كلل تقراي توكيسو أبو زرقوح حبريتام تمال علت إسران كلل تنمسكرم كلتشن 18 عام تمرت كباب ساعات حموشتا مشت سلست إقرات اشكركاريت باجاج بحاوينا تبارعتها بمحبراو ميديا مزرقوحي فلت دمس ويانا تقراي نازاز بوليس كفلا كتما حدنت مكتل انسبكترات خلت قبر مدن بزعبات قداين تردو حاتي تيوم زبالو خوينم مخنيات زبالو دما غميتهم مسدرو بزفتر زي مسم معنى تاباجاج كمزك أسألا دما حبيرم تقداي مسقات اما بوليس ندحننا تتمنسي كبالنا بتابعا كمزو صدن اتمنسيني بوليس ابزحبو حبريتا تاباجاجا بحقر أمريكا تركب حفتم بز سددت اللي قرشي كمز عدقان ناسات شوعات توارح الناس رح عرصي محادر الله كمز نوران بمقلات يغون مبر مسدرو بزقات اما زي مسمع مع كقاتلا كمزو السنة قليس إبل تولك أسب كابناي بوليس كوميشن آتيو زحبو مسكرنتون وات إلهم سمي كروم الزبال بايت مالك زبال أنت تعيش عن سلسلة زبال عليك أكلها تعيش بيتسب كام بأسي خميجة كأخ غزة كاتل كاتل خمس كذا تعيش صير نهاية تعيش كذا بايش كذا سالت خمس نسيت خمس صار اللي خدوا مسلم ولم تعطون عن ذلك كذا سالت كذا ما نسيح إذا محاورة مدي أنت إذا ورزلو بوليتيكا أيو مسرح سلسة أنا أيو ما يسرح سلسة أنا يوم قرقل زول نعمه خميتو خمت حسول حسيني وخذ مسكلا باسين دي حد مهرب أنا مسؤول ده أنت إذا بأسك تعمل زلوا بكاسوها توتر عندي كانوا يسوي توتر على يمكن أي قلت يكون مبارز حبريتا قبلنوتو زنصغو تعذبت دمام زي كونه تبايلو منغستي صغماتون منشفان زقربو ناي مخنيت ملسي كبلو غلصموم حدا كابتو مسباجاج تباجاجو اقاصلو زلو مسارحتنايو سراحت اطوبون والو زبغس زفطرلو چنقاتيو كقاصلا وسينو كبل بفيديو ملأخ تحليفلهم نكورم همزي عينت نجار كقاطمو زخاله كم انتي ما بدسيو بقى كم سرح مسانيو كم سرح مسان تعصينا بقى منقسقسين 14 ساعات لعيل غورس ينسى ابزي ادويل لا على دويل لحدره كتما خيدو كسرح يخالي او ጫፍ ينو كل باجاج ስለዚህ ውሳኔ እዚ ወሲንዎ ለዝቆል ዓዚድማ ከም ስራሕ ምሳኒ ምንም ካሊ ለሕስቦ ነገር የለ ትማሊ በቅድሚኡ ምሳናይ ነይሩ በዛ همزه ዓይነት ሓሳብ ግን ካፍቲ ኩነታት ለምጾ ችግር እዩ አውዝ ኩነታት ይወጽሕኖ جنرال تادس ورد حدش ملأخ تحليفهم جنرال تادس ورد حزبون صقمنا باعلناينا نفتح لهم حدنتنا بحدقات يلو زبل نايملا حبرتسبنا رديتن سممعن
እዩ ዝበለም ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ሌተናል ጀነራል ታደሰ ወረደ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ሽግር ብሓይልን ብምምሕዳራዊ መንገድን ምፍታሕውን ዝበለጸ ዝዘርግ ኢሉ ናይዚ ሽግር መፍትሒ መንጎ ደቂ ትግራይ ስለ ዝኾነ ኣብ ትግራይ ውሽጢ ብደቂ ትግራይ ብዝግበር ዘተ ልዝብን መረዳዳእን ጥራሕ ክፍታሕ ዝግብኦ ምዃኑ ክስመረሉ ይግባእ ኢሉሎም ካብ ኣዘዝቲ ኣብ ሓራ መሬት ዘለዉ ሓይልታት ሓደ ዝኾነ ኮሎኔል ንጉስ ገብረ ጨርቆስ ኣብ እዋናዊ ጉዳይ ኣመልኪቱ መልእኽቲ ኣሕሊፎም ብዙሕ ዝጸረለና እዩ ዝበለት ኮሎኔል ባዕሎም እውን ኢሎምና ብምባል ይምስክርዎ ከም ዘለዉ ተመሳሲሉ ዝኸይድ ናይ ባዕሉ ልኡኽ ተሸኪሙ ዝመጸ ኣብዚ ክርብሸና ኣይንደልን ጸሪና ውሑዳት ኢና ንመርጽ ይብል ጸረ ሓይስ ኢና ሕንሕዝ ዘለና ተወሰነ ሓደ ጸገማት ካፍቲኦም ተሰሪሑ ዝመጸውን ብዙሓትና ቃላዕና ንሰደለና ኢና ንሕና ሕጊ እውን ይጠየቕናዮምን ክዱና ናይና ንወስም ዘለና ሕዚ ግን ዝጸረየ ነቲ ህዝቢ ትግራይ ክኾን ዝኽእል ሓይሊ ነዳራጆ ዘለና ጽቡቕ ሓይሊ ምዃኑ እዚ ክዝንጋዕ ይብሉ ብኡ መሰረት እውን ስልጠናታት ሓደ ነገራት እውን ገብር ለና ኢና نويت حيلنا حزنا تنكريت خزنا هذا كم تسألتنا ذو الوزن لو يكون أنا كم تنصب بجنزبنا وصدو بجنزبنا مصو قال ملز قور وزن لو مفرس بو تزغو نيرن هنا حدا ورحوني نسمح لنا أنا حلاما طرحنا ندل حلاما زعمنا زك على السل طرحنا ندل بقى بزي أصل زغنا كافتم زخد زلو على متأيق زبر لهم زلو والمعلم يزارو ኣብ ጸለምቲ ብመከላከያ ንጹሃን ሰባት ይእሰሩ ከም ዘለው ተሓቢሩም ካብ ኣባላትን ደገፍትን ማሕበር ልምዓት ጸለምቲ ዝተወጻጸ ሓገዝ እኽሊ ናብ ብድርቅ ዝተጠቕዓ 3 ጣብያታት ላዕላይ ጸለምትን ምብጻሕ ኣብ ጉዕዞ ንዝነበሩ ወገናት ናይ ፌደራል መከላከያ ሓይሊ ሎም ዕለት 23 ወር 2018 ካብ ንጎ ሰዓት 2 ጀሚሩ ከም ዝኣሰሮም ተፈሊጡም بوغن تግራይ ዝወጹ ዘለው ብድርቅ ዝተጠቕዑ ወገናት ዝውዕል ሓገዝ ከይዕደሉን መምርሒ ከም ዝሃብዎ ንምፍላጥ ተኻኢሉ እዩ ነዚ ሓበሬታ ዝሃበ ማሕበር ልምዓት ጸለምቲ ሰብኣዊ ሓገዝ ከብጽሑ ዝኸዱ ኣመራርሓን ወገናትን ብህጹጽ ክፍትሑ ኣብ ዝጸውዕሉ እዋን እዩ بصحفة تمرتي كفلة كتما حدنا تابتي كفلة كتما زركبا سالاسان كلتنا أبيات تمرتي حقاويانا يكونان تباهيلهم تبيت صحفة تابتا كفلة كتما زركبا 10 تكالا تمرتي حقاويانا يكونان يلوك قدم كبنا ميديا شفان كوهابو عمل كيتو من بارو ززاها خروف الفلاتنا عبزو قداي مبرهي كهولون حلاف بيت صحفة تمرتي كفلة كتما حدنا تاي تزورو هايل سلاسي قريبا مبرهي كهولو تدقاقا من زقرا ولمس أوعيت ناس إيقومون فقارن ياكو يكونون تريفا ملوم مزيت تاحيزو بيرو تمرت تقراي ناب بوليس كوميشن تقراي ريبورت كم نزقبرهون تفليت اللوم أب كبابي قبو مغاين تخلكلن أب مونغو قبونا اللاماتان نايولك أمكاين عتك بزحازو عطقات تجعوين اللوم كابتس أرقيا قليسهم نوشتي كااتون نتحيزو موزنا ورسعنات ملو بملو كوتسو زقبرو تم عطقات ካብቶም ተጫወዩ ወገናት ዝወፀ ሓበሬታ ምዃኑ ዝሓበሩ ፍልፍላትና ናብቲ ከባቢ ዝገሹ ድማ ጥንቃቐ ክገብሩ ጻውዒት ቀሪቡሎም ኣብ ዛላምበሳ ትምህርቲ ጀሚሩ ድሕሪ 5 ዓመት ህፃናት ዛላምበሳ ኣብ ማዕዲ ትምህርቲ ከም ዝተረኸቡ ተሓቢሩ እዚ ካብ ዶክተር ኪሮስ ጉዑሽ ሓላፊ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ዝተረኸበ ሓበሬታ እዩ ዝበዝሑ ኣብ ፈለማ 2,000 لعلوت مراحتي هقدف زنور أولات بايتو منسترات جنرالاتن أما حضرتن ديبلوما سنياتاتن زاقيد أبو سر كم زلو حالواتهم كم زي فلت انت حبيرهم نزل مقصد ماسرو عاقباتاتن قوباين تودف كايد بمسؤوع موانو يزرب تي ملو سمو حزباو جنبار نديموكراسن فتحن زوانا انكو ودف غزا بارتن إرترام مالتون هقدف لوميج أنا ديموكراسي زرحقو بيت مأسرتي زيت أبابا حقر غير واكم زلو زيغاتات ويزاربهم غزا ودف هقدف نلعلي 30 عامت قوباي كم زي كايدي فلت أبزغرب عامتات داق ممودا بن مقبارن تكات مراحة مفتارون قوباي كقبر يدالو كم زلو يقلس قوانتان برم كابورا زا حالة فقنا يكونن اتيابوس عزركب كفال من أسايات راحيو حوص سروع قوبايتات بمكياد حدشي مراحتي كمرتو زقبر زلوم تم بمسارتها بقوباينا أفاش عن شعات 294 قطاطرا فرنجي زيس أدقاء قوام زوقمو كلتا وسنتي أكالاتو مالتون فتسامي أكالن ما أخلايشي ماقلن
ኣብዚ እዋን እዚ ሃለዋት ኣለዎም ክበሃል ኣይኽእልን ካብቶም ኣባላት መሰጋገሪ ሃገራዊ ባይቶ ዝነበሩ 75 ኣባላት ማእኸላይ ሽማግለ እቲ ግንባር ኣስታት 20 ኣብ ማእሰርቲ ዝተሰወሩ 16 ብህይወት ዘየለዉ 6 ኣብ ስደት ልዕሊ 5 ድማ ቂሂሞም ከም ዝርከቡ ጸብጻባት የመላኽቱም ብራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና ነሳዕ ዝሓዝናዮም ዜናታት ነዞም ዝተኸታተልክሞም ይመስሉ ነይሮም ሰላም ንህዝቢ ትግራይ ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ